شيخ عبد الله حياك الله معنا في هلا، وشكرا لتقبلك دعوة البرنامج. أحييكم في مساء هذا اليوم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي من ضمن التجمعات التي يجتمع فيها المسلمون وخيار المسلمون هي المساجد في الجمعة والجماعة، وحيث أن هذه الجائحة وهذا الوباء ينتقل انتقالا سريعا بالمصافحة، والمصلون لا يسلمون من المصافحة، حتى لو ما أردت الصافح يصافحك اللي جنبك. صحيح. وكذلك أيضا بالرذاذ الذي يخرج من الإنسان عند العطاس أو عند الكحة، ولأن هذه أمور ثابتة قطعيا في الطب وسمعها الأطباء الفقهاء، فرأى مجلس هيئة كبار العلماء وجوب تجنب الأسباب المفضية إلى هلاك النفس. وجوب، ليس المسألة استحباب. لماذا؟ لأن الله تعالى يقول: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. ويقول الله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا في العدوى فقال: لا يورد ممرض على مصح. الناس عندهم إبل وغنم ويجتمعون على موارد المياه، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: الممرض اللي عنده مرض لا يورد على إخوان الأصحاء، لأن ذلك ينقل المرض إليهم. ولهذا كله، ولأن الأمر خطير جدا، فقد رأى المجلس تعليق صلاة الجماعة في المساجد حتى يزول هذا الأمر الذي نسأل الله تعالى أن يزيله بسرعة وأن يرفعه عن المسلمين. وهذا الأمر مثل ما قلت لكم قد شهدنا الآن وقائع في الدول الأوروبية المتقدمة في الطب، التي كثير من الناس في الشرق الأدنى والأقصى وفي أفريقيا يذهبون للعلاج فيها، الآن أعلنت عجزها واستسلمت أمام هذا الوباء. ثم أيضا أحبتي في الله، ينبغي لنا أن نتعاون مع الجهات المسؤولة، والدولة الآن يعني عملت أعمالا توزع المسؤولية على جميع الجهات. الصلاة الآن، صلاة الجماعة في المسجد منعت، لكن ما منعت أن الإنسان يقيم الصلاة في بيته. الحمد لله الإنسان باستطاعته يقيم الصلاة في بيته مع أولاده وجماعة أيضا. وجماعة أيضا. أي وجماعة أيضا. أو الجماعة الآن تأتي في غير المسجد، يعني لا يظن بعض الناس أن هذا إلغاء للجماعات، أبدا. الجماعة ستقام، سيقيمها الناس مع أولادهم، مع زوجاتهم، مع السائق حقه، الخدم اللي عنده في البيت، الحارس. عند الناس فرصة أن يقيموا الصلاة في بيوتهم. وأؤكد تأكيدا مهما على ما تضمنه القرار السابق: من علم أنه مصاب حرام عليه يختلط بالناس. حرام. نعم. ليه؟ لأنه ينقل العدوى. من ظن ظنا غالبا أنه مصاب حرام عليه يختلط بالناس. من علم يقينا أو ظن ظنا غالبا حرام عليه يختلط بالناس. حرام عليه الاختلاط بالناس يا شيخ عبد الله. يحرم عليه الاختلاط بالناس. لماذا؟ لأنه ينقل العدوى، هو مثل القاتل، هو ينقل هذا المرض المعدي الوباء إلى غيره. والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا في حديث التحصين أنه إذا وقع الطاعون في بلد فلا تخرج منها، وإن كنت خارجها فلا تدخل فيها. لماذا؟ حتى لا يتمدد المرض ولا ينتقل. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يورد ممرض على مصح. صاحب البهائم المريضة لا يجوز أن يورد على صاحب البهائم الصحيحة، لأنه ينقل العدوى لبهائمه، فكيف بني آدم؟ من هنا أحبتي في الله
رأى مجلس هيئة كبار العلماء إيقاف صلاة الجمعة والجماعة في المساجد مؤقتا حتى يزول الغمة. نعم. يسأل بعض الناس مؤقتا إلى متى؟ نقول يا أخي عندنا الآن قرارات، ليس قرار إيقاف الصلاة الجماعة هو آخرها، عندنا قرارات متعاقبة كل الهدف منها حماية الناس لئلا ينتشر بينهم هذا الوباء.